مليت من الملل، تعبان احس مختنق، وفرحت قلبي وزعل يمكن رهم على الحرق. ما لومه مهما فعل مو زين منه ويدق، مسكين جاب العمر بكل حاله ما مستقر حتى بصعيد العشق. حبيت ست الحسن والوجه يبرق برق، والطول هيبة نخل شايل بصدره أثق، الشفة خوخ وعنب والطبع ما مستحب، وبعد السهر والتعب قلت لها خل نفترق. وحبيت المثقفة خريجة البقلبق، ايش قد تحكي عن الوفا يا ريت تحكي الصدق، ما عندها اي معرفة مغرورة حد السفة، من تحكي بالفلسفة انسى تعدك حالك. وحبيت المشعشعة والملابسها لزق، وياها امشي بخجل واكحب علجها تطق. ارتاحيت ما اعتقد، ارتاحيت ما اعتقد، بس عبارات النقد حرقت اعصابي حرق. ومبيتها مجربت طباخة ما تنلحق، تصور مقضية الوقت بين الشو والسلك، بيها فقدت الامل، احكي لها شقد غزل تحكي لها عن السلك. ورغم اختلاف الشكل، رغم اختلاف الشكل والمستوى والعقل وعيون سود وزرق، حسيت ماكو فرق، ناشف شربت اللبن مثل الطرق تطرق. سلامتك. الله يعني صح لسانك. شكرا لك على هالالقاء.